لحد دلوقتي انا بعرض الداتا بتاعتي من تيبل واحد. وات اف ان انا عايزه اعرض داتا من اكتر من تيبل. يعني ايه اكتر من تيبل؟ زي هنا مثلا هو عايز يعرض الامبلويي نيم والديبارتمنت نيم اللي الامبلويي ده بيمانج. فالداتا دي موجوده فين؟ المعلومه بتاعه المانجر موجوده في تيبل الديبارتمنتس، والمعلومه بتاعه الداتا بتاعه الموظف او اسم الموظف موجوده في تيبل الامبلويي. تعالوا نبص على شكل التيبلز ونشوف لو انا عايزه اعمل المعلومه دي هعملها ازاي. لو انا ما عنديش داتابيس وببص بعيني كده وبقول انا عايزه اعرض اسم الاداره واسم المدير بتاعها، فهاجي هروح على تيبل الديبارتمنتس واشوف اسم الاداره بتاعتي ايه. هلاقي مثلا دي بي 1. طيب اسم المدير بتاع الاداره ايه؟ المعلومه اللي موجوده عندي هنا هي رقم مدير الاداره، فهاجي اخد رقم مدير الاداره واروح بيه في تيبل الامبلويي، لان مدير الاداره ده في الاخر هو موظف عندي، واروح بالرقم ده اللي مكتوب قدامي ادور عليه في تيبل الامبلويي في الكولوم بتاع الاس اس ان اللي هو الكولوم بتاع البرايمري كي، وابدا اقرا اسم الموظف ده ايه. تعالوا بقى نشوف لو انا على سيكوال هكتب المعلومه دي ازاي. زي ما اتفقنا انا بكتب في السيلكت اسامي الكولومز اللي انا عايز اعرض منها. طيب انا كده هعرض اف نيم ودي نيم. الداتا دي موجوده في انهي تيبلز؟ هروح في الفروم وابدا اكتب اسامي التيبلز بتاعتي، تيبل الامبلويي وتيبل الديبارتمنتس. لحد هنا الدي بي ام اس بقى عارف هيجيب الداتا منين وعارف التيبلز بتاعته، بس مش عارف ايه اللينك او ايه الوصله او ايه الحاجه اللي هتكونكت الداتا دي ببعضها. زي ما بصينا هنا على الجداول احنا اتفقنا ان اللي هيكونكت الداتا دي ببعضها ان انا هقرا المانجر اس اس ان من تيبل الديبارتمنتس واشوفه موجود فين في كولوم الاس اس ان في تيبل الامبلويي. فهبدا احط هنا حاجه اسمها جوين كونديشن بتاعي، وهقول ان انا عندي الكونديشن ده اللي بيعرف لي ان المانجر اس اس ان اعرض لي الاف نيم والدي نيم لما المانجر اس اس ان يساوي الاس اس ان. ده كده اللي احنا حطيناه اسمه join condition. ايه هو join condition؟ دي الحاجة، ده condition اللي بعرف بيه ازاي ال DBMS يقدر يلينك اكتر من تيبل ببعض. دايما ال number of join conditions عندي بيبقى equal ال number of tables minus 1. لو انا عندي جدولين يبقى محتاجة 1 join condition، عندي 3 جداول يبقى محتاجة 2 join conditions. ال join condition كمان بيبقى دايما علاقة ما بين ال primary key وال foreign key. فانا عندي هنا المانجر اس اس ان ده فورين كي في تيبل الديبارتمنت، والاس اس ان ده برايمري كي في تيبل الامبلويي. بالشكل ده دي الريزلت سيت اللي هترجع عندي، اسم كل ديبارتمنت واسم المانجر بتاعها قدامه. طيب المره دي هو عايز يعرض اسم الموظف واسم الاداره اللي بيشتغل فيها الموظف. هل اقدر استخدم نفس الستيتمنت؟ لا، لان انا هنا بقول ان ده مدير الاداره، انا عايزه اقول اسم الموظف واسم الاداره اللي بيشتغل فيها. طب المعلومه دي موجوده عندي فين؟ لو رحنا على تيبل الامبلويي هنلاقي ان الديبارتمنت نمبر كولوم ده بيعبر عن رقم الاداره اللي بيشتغل فيها الموظف. فلو انا عايزه اشوف اول موظف عندي بيشتغل في اداره اسمها ايه، هروح هنا في نفس الريكورد بتاعه واجيب رقم الاداره واخد رقم الاداره ده في تيبل الديبارتمنت واطلع اسم الاداره دي ايه. يبقى اللينك عندي هنا هو department number بديبارتمنت نمبر. لو جينا بصينا هنلاقي ان احنا هنعرض نفس الداتا اللي هو الفيرست نيم والديبارتمنت نيم من نفس التيبلز اللي هي الامبلويي والديبارتمنتس، مع اختلاف الجوين كونديشن، الحاجه اللي هربط بيها. هنا هاجي احط الجوين كونديشن بتاعي، فهقول ان الحاجه اللي بتلينك ما بين التو تيبلز هي الديبارتمنت نمبر، فهقول ان الديبارتمنت نمبر بيساوي الديبارتمنت نمبر. بس انا عندي هنا مشكله، اسم الكولوم ما بين التو تيبلز متكرر. يعني ايه متكرر؟ يعني الكولوم في تو تيبلز ليه نفس الاسم. ده هنا هيطلع لي ايرور، لو جيت اشتغل بحاجه زي كده هيطلع لي ايرور. الدي بي ام اس مش هيبقى عارف يفرق الكولوم ده جاي من انهي تيبل او الكولوم ده جاي من انهي تيبل. يا اما بكتب له اسم التيبل دوت اسم الكولوم، يعني اجي هنا مثلا واقول له employee دوت department number، ولازم برضو هنا اعرفه الديبارتمنت نمبر ده انه جاي من تيبل الديبارتمنتس. ممكن بدل ما اكتب اسم التيبل كله ممكن اعمل له alias. ازاي؟ ان انا اجي جنب اسم التيبل نفسه واكتب as دي مثلا. ممكن احط الالياس برضو ان انا اسيب سبيس واكتب اسم الالياس على طول من غير ما اكتب كلمة as. ممكن اجي استخدم الالياس بتاع employee ده هنا، يبقى هقول e dot department number equal d dot department number. لو جيت اعمل run للstatement دي هلاقيه ظهر لي اسم كل موظف عندي وجنبه اسم الادارة اللي هو بيشتغل فيها. كده احنا اتعرفنا على اول نوع من انواع الجوينز اللي هو الايكوي جوين، بستخدم فيه الايكوال اوبريتور وبحط الجوين كونديشن بتاعي في الوير كلوز. نفس البرفورمانس ده ممكن اعمله بنوع تاني من الجوين اسمه inner join، نفس الستيتمنت بتاعتي بس بدل ما هحط كاما ما بين اسامي التيبلز هكتب inner join، وبدل الوير كلوز بيبقى عندي حاجه اسمها on close، ده اللي بحط فيه الجوين كونديشن بتاعي. فهاجي اقول select the first name والdepartment name from employee inner join departments on واكتب الكونديشن اللي هيجوين بيه. لو عملت run هيديني نفس الريزلت.
هنا هو عايز يعرض أسامي الموظفين وأسامي المشروعات اللي بيشتغلوا فيها وعدد الساعات اللي اشتغلها كل موظف على كل مشروع. الداتا دي جاية منين؟ تعالوا نرجع نشوف الداتابيس سكيما بتاعتنا ونشوف الداتا دي موجودة عندي فين. أنا عايز أعرض اسم الموظف وعايز أعرض اسم المشروع وعايز أعرض عدد الساعات اللي اشتغلها الموظف ده على المشروع. تعالوا نشوف ممكن نكتبها ازاي. أنا بكتب في السلكت الداتا اللي أنا عايز أعرضها. أنا عايز أعرض الF name والP name والhours. طيب الداتا دي موجودة في أنهي tables؟ تيبل الامبلويي والبروجكت والworks for. أنا هنا استخدمت 3 tables، يبقى المفروض أحط 2 join conditions، وإحنا اتفقنا join condition بيبقى دايما primary key foreign key relationship. طب إيه relationship اللي موجودة عندي ما بين ال3 tables دول؟ هو أصلا table الworks for ده كان الريليشن ما بين employee وproject. الماني تو ماني ريليشن اللي كانت ما بين الامبلويي والبروجكت نتج عنها التيبل بتاع works for. فلو انا هحط الجوين كونديشن بتاعي يبقى انا هربط الامبلويي بworks for وهربط الworks for بالبروجكت بالشكل ده. هقول ان الSSN بيساوي الESSN والPNO بيساوي الP number. كده هيظهر عندي كل موظف واسم المشروع اللي اشتغل فيه وعدد الساعات اللي اشتغلها على المشروع ده. يبقى انا ممكن اعمل join ما بين اكتر من table، المهم ان انا اوضح الجوين conditions بتاعتي.